32.5% ديال الفرنساويين عنصريين. هادشي اللي بان دابا في الانتخابات الاوروبية اللي يلاه سالت هادي واحد الساعة د المكانة، والنتائج عطاتنا بلي ان في كل 10 ديال الفرنساويين كاينين 3.5 ديال العنصريين من الحزب المتطرف. كيفاش غيمكن تواجه انت واحد المجموعة ديال السواح تستقبلهم وتقدم لهم وتنشط لهم وانت عارف بلي عندك فيهم 4 الناس تقريبا عنصريين ما كيحملوك لا انت لا خوتك لا اصلك لا جنسك لا دينك لا والو. هادشي هو اللي تيبان فهاد اللوائح، ولكن غلط. علاش غلط؟ لان الناس اللي مشاو صوتوا كلهم تابعين هذاك الحزب. الاغلبية الناس ديال الفرنساويين ما كيهتموش بالانتخابات الاوروبية، والعدد الناس ما عندهم غرض الا الناس اللي مشاو او الشباب اللي مشاو البنات اللي مشاو عزيز عليهم داك ال beau gosse، داك الولد الشاب اللي داروه هادوك بذكاء رئيس ديال اللائحة سميتو جوردان بارديلا، لعبوا على التبوكيزه ديالتو والناس حماقوا عليه بحال شي مايكل جاكسون، بحال شي فنان، شي جاستن بيبر ولا شي تخربيقه، ومشاو صوتوا عليه لان تيحماقوا عليه البنات. اما ملي كتقلب في العمق وفي العمق وفي العمق كتلقى الناس الاصليين المعروفين، السواح ديالنا، الناس اللي عايشين معانا، الناس الى اخره، الفرنسيين الحقيقيين ما عندهم علاقة بداك التصويت. والتصويت اللي هو الاوروبي لا عندهم حتى شي علاقة بالتصويت الرئيسي. دابا الرئيس قال لهم غنعاودوا الانتخابات وغادي نديروا انتخابات وغنفرقوا جقله ونعاودوا ناخذوا المنتخبين وناخذوا الادارة من جديد، وغنشوفوا اش غيديروا الفرنساويين، كيفاش غتكون القضية، واش فعلا داكشي تبت باللي بكبيرهم بصغيرهم بالمزعوط وباللي ما مزعوطش كلشي طاروا واحد، او لا كاينين اللي تقدر ديرو في جنبك. هذه هي القضية اللي كتقول لك، لان من بعد الانتخابات اللي جاية هذه اللي علم عليها الرئيس ديال فرنسا خصها دار في الشهر الجاي، الاخر ديال الشهر الجاي وفي 4 ديال شهر 7، هي اللي خص بنادم يعس عليها. وإلا كانت في نفس السياق alors dépêchez-vous، dépêchez-vous، تجمعوا عجاقلكم و mettez-vous à l'abri. Dépêchez-vous، راه قالها مول التيك توك، قالها المراكشي، dépêchez-vous، تعلق، جمعوا ريوسكم وحديو صواريكم وعاولوا على الرحيل. والله يحفظكم وينجيكم ويسهل ربي في وجهكم فيما كنتو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.